نقولوا طبرقة نقولوا مرجان. كيفاش تعرف احنا في طبرقة؟ عندنا قلعة اسمها Fort Génois، سكنوها الطلاين عام 1542، بقاو 200 سنة وهم يستضيفوا المرجان. مشاو هو الطبرقية، احنا نتعلموا وانا خلينا ابا عن جد حتى الساعة هذه. قبل كانوا على 30 متر وكانوا يجبدوا المرجان، تو ولا على 100 متر يهبطوا الغطاس ويجبدوه. هنا بركة ثم شكون البارونات نتاع المرجان. OK، هما ياخذوا. نخدم les colliers، نخدم les bracelets، كل دوري. bracelet عملها فيها deux كعبتين tortue وكعبتين عنبر، بلوطة هكا قارنة، والله تجي فازة مش عارفة. يقصوه، ينفوه. حتى اللي فيها العنبر وال corail مزيانة. جيت وريتهم المرجان بريد، خدمت لهم شوية براسليات وخدموا هم معايا، وخدمنا بالمرجان العادي وخدمناه بالعنبر وخدمناه بال turquoise، كل واحد خدم وش حب.